السلام على قاضي الحاجات، السلام على قاضي الحاجات، السلام على قاضي الحاجات. السلام عليك يا أجواد الأئمة، السلام عليك يا ولي الله وابن وليه. السلام عليك يا قاضي الحاجات، السلام عليك يا محمد الجواد، السلام عليك يا سيدي ومولاي. اللهم اجعلني لسان صدق في أوليائك المصطفين، وحبب إلي مشاهدهم، واجعلني معهم في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا أمين الله، السلام عليك يا نور الله في الظلمات. السلام على رسول الله وأهل بيته الطاهرين. السلام على موسى بن جعفر ورحمة الله وبركاته. السلام على جواد الأئمة، السلام على شباب الأئمة، السلام عليك يا مولاي يا محمد الجواد ورحمة الله وبركاته. أريد مراد منك يا باب القواعد، أريد مراد منك يا موسى بن جعفر، أريد مراد منك يا محمد الجواد. شجاية جايتكم شجاية.